السلام عليكم. Alors شتو باش نخدمو هاد ال serre-tête اللي قلنا deux couleurs تاع خيط crochet numéro 20، البرا والخيط ومقص. Alors الاولى نبداو اللي قلنا deux couleurs تاع خيط، واحد les fleurs وزوج الوراقي باش نخدمو الورقة ونخدمو ال serre-tête. Alors انا ديت la couleur bleu ciel باش نخدم بها الورد تاعي. Alors الورد نبداو بسلسلة فيها 16 عين. Voilà. Voilà هنا 16، نزيدو زوج سلسلة وفي العين الثالثة نديرو bride. غادي نديرو 4 تاع les brides في نفس العين. هنا 4 تاع les brides ومن بعد الرابعة، وفي العين اللي عليها directement ni سلسلة ni والو نديرو maille serrée ونزيدو 5 تاع les brides. Alors bride وحده نديرو 5، voilà maille serrée directement كيف كيف نزيدو 5 تاع les brides و maille serrée ونتمشاو كيما هكا 5 brides maille serrée، 5 brides maille serrée حتى نكملو كاع السلسلة تاعنا، ومين نكملو ب maille serrée. Voilà. Serrée وهنا كما قلت لكم حتى التالي نكملو كاع حتى السلسلة تاعنا 5 brides maille serrée. هنا كملت الورده تاعنا حتى la fin. قضبت هذوك الزوج خيطان اللي بقاو لكم التاني، normalement بقى لكم زوج، تحزموا مليح باش الخدمة تاعكم ما تنتحلش. نزيرو ونقطعو. هنا الورده كما راكم تشوفوا نبداو من le bout تاعها ونبداو ندورو كما راكم تشوفوا. بعد الورده تجي وحدها غير دورو. هنايا الورده بدات تبان شوية، نقلبوا البرا والخيط. نقلبوا البرا والخيط كما قلت لكم ونبداو نخيطوا في الورده تاعنا. المهم البرا لاقي تفوت في كاع les côtés باش تقضب الورده مليح. تبداو تدخلوا تخرجوا الورده تبدا تزاير غير وحدها. Voilà bien sûr من تكملوا تحزموا الخيط. وهنا كملت الورده. هنا كملنا وحده، en tout لازم تخدموا 5. خمسة تاع الوردات. voilà كملنا مع الوردات. دروك نبداو directement نديرو الوراقي. الوراقي انا اختاريت الباج، تنجمو ديرو بال vert ولا تنجمو ديرو كيما تبغوا. باش نخدمو الورقة تاعنا لازم نديرو سلسلة فيها 10. ونبداو نديرو في الورقة تاعنا. alors الاولى نبداو maille serrée directement في العين اللي عليها demi-bride، ومن بعد تزيدو bride، ومن بعد double bride، double bride زوجة، double bride الثالثة. voilà ومن بعد نبداو نديرو bride، دوك العكس، bride demi-bride و maille serrée. voilà دروك نقلبو الجهة الزوجة ونبداو نخدمو في العين directement الاولى maille serrée، demi-bride، bride، 3 تاع les doubles brides كيف كيف كيما الجهة الاخرى كيف كيف. voilà 3 تاع les doubles brides، bride، demi-bride و maille serrée. كملنا الورقة تاعنا، نزيرو نقلعو الخيط، نقصو الخيط تاعنا، و bien sûr ما غادوش نخلو الورقة كيما هكا، نقو شوية دوك الخيطان اللي خارجين كاع نقوهم. نقلبو الورقة على الشين، نخرجو الخيط باش ما يباناش الخدمة تاعنا تجي نقية. voilà يعني تبعي بشوية، والله ما حاجة compliquée، واحد تبعي بشوية غادي تجيكم سهلة. voilà هنا غادي نديرو ال serre-tête تاعنا. alors ال serre-tête تاعنا نبداو كيما الورقة، نسيت الوراقي هذوك الوراقي غادي نديرو 6. alors وال serre-tête غادي نبداو نخدمو تاني ورقة، نبداو بورقه نديرو فيها 10 سلسلة فيها 10، ونبداو نخدمو في الورقة تاعنا كيف كيف 10 سلسلة maille serrée demi-bride bride ونديرو 3 doubles brides Voilà، هنا الجهة الزوجة كيف كيف maille serrée. Demi-bride. Bride, 3 doubles brides, Voilà، انا كملنا الورقة تاعنا بلا ما تقطعي. بانت لي هنا بغيت نقطع ومن بعد مزيان لحقت روحي. Alors هنايا كي كملنا الورقة بلا ما تقطعي تطلعي ب10 سلسلة. نزيدو زوج، غلطت هنا je pense، راني شاكه في روحي، معليش نعاودو نحسبو. Alors 10 سلسلة، زوج سلسلة، وفي العين الثالثة نديرو bride. Voilà، نديرو 3 brides، ديك السلسلة تاع زوج plus 3 brides. Alors نطلعو بزوج سلسلة ونزيدو فوقها نديرو تاني 3 brides. زوج سلسلة، نعاودو نقلبو الخدمة تاعنا 3 brides كيف كيف. فوق كل bride نديرو bride واحدة اخرى. Voilà، 3 brides. Voilà، نزيدو زوج سلسلة، نقلبو الخدمة ونديرو 3 تاع les brides تاني. المهم غادي نطلعو كيما هكا، غادي نطلعو بالخدمة تاعنا كيما هكا. زوج سلسلة نقلبو 3 brides، زوج سلسلة نقلبو 3 brides حتى نكملو. Alors الطول تاع كي غادي نحسبو الطول تاع ال serre-tête تاعنا. المهم جيبو متر، عبروا الراس تاعكم، ما نديرو ال tour تاع الراس تاعكم كي شغل بديرو serre-tête. Alors شوفوا شحال يطيح لكم السنتيمتر، شوفوا الراس تاعكم شحال فيه سنتيمتر، وزيدوا عليه 5 ولا 6 سنتيمتر en plus هكا باش تقعدوا تعقدوه من التالي، ولا بداو تخدموا وقيسوا directement ça y est. المهم هذه هي انا، هذه la méthode اللي نتبعها. ما حاجة سهلة، تقيسوا تزيدوا 3 4 5 سنتيمتر ولا قيسوا directement، خدموا وقيسوا حتى من تقعدوا تعقدوا ال serre-tête تاعكم حبسوا. Voilà، نكملوا كيما هكا ونتلاقاو من بعد. Voilà، هنا normalement c'est bon. Donc نوريكم à peu près شحال درت قبل. Alors كي تكملوا الطول تاعكم كملوا بزوج سلسلة. Alors ال bride الاولى جبدوا غير زوج، الزوجة كيف كيف جبدوا غير زوج، والثالثة كيف كيف جبدوا غير زوج. ومن بعد قلبوهم في ثلاثة وتجبدوا في ضربه واحدة كشغل تجمعوهم. وهنا directement من بعد نديرو 10 سلسلة. ونزيدو تاني 10 سلسلة، en tout نديرو 20. وهنا نبداو في الورقة تاعنا، نكملو بورقه كيما درنا الورقة اللي قبلها maille serrée demi bride bride ثلاثة double bride bride demi bride و maille serrée. هنايا maille serrée نقلبو الخدمة، نديرو الجهة الزوجة maille serrée demi bride كيف كيف كيما بدينا في الاولى نبداو في الزوجة bride ثلاثة تاع ال double bride ومن بعد bride demi bride و maille serrée. نكملو نزيرو خيط تاعنا، نقطعو ونقو خدمة تاعنا bien sûr، منخلوش الخيط، نديرو الورقة على الشين ونجبدو الخيط باش ما يبانناش. المهم ولا ما compliqué، تبعوه بشوية غادي تجيكم سهلة. Voilà نزيرو خيط تاعنا نقطعو. Voilà وحنا كملنا ال serre-tête. دابا نحسب لكم شحال فيهم سنتيمتر à peu près juste pour avoir une idée. و هادي serre-tête adulte وحده كبيرة. المهم voilà alors فيها انا درت فيها à peu près 65 سنتيمتر كما راكم تشوفوا. Voilà ودروك نبداو في la déco. La déco تاع ال serre-tête تاعنا نقلبو النص. نديرو pistolet تاعنا يحمى ونديرو شوية la colle في الوسط. المهم انا غادي نلصق ب la colle. المهم اللي بغات تخيط كما تبغي، الحاجة اللي تجيك سهلة ديريها. Voilà ديري la colle في الوسط. المهم نخليكم على فيديو بلا ما نكثر عليكم الهضرة. Voilà. Voilà درنا هذه في النص، ومن بعد المهم كما تبغوا. انا درت كيما هكا، درت ورقة مع ورده ودرتهم الوراقي درتهم متخالفين. المهم بعد كل واحد كل واحد l'imagination تاعه. Voilà. Alors هنا كيما راكم تشوفوا كملت ال serre-tête، هنا وحده صغيرة وحده كبيرة. De toute façon انا نخدم بالزوج، كي ندير وحده لبنتي الزوجة تريكلامي تبغى كيفها. Voilà نحزموها كيما هكا. Voilà تجي كيما هكا. المهم décoration تنجم ديروا les perles بين الوردات ولا كيما تبغوا. انا درتهم بعد قلعتهم، بغيتهم هكا simple خير. Voilà وهادو les couleurs اللي اختاريتهم، بعد كل واحد و l'imagination تاعه، كل واحد و ال goût تاعه. تبغوا ديروا couleur واحد اخر كيف كيف كيما تبغوا. Voilà ان شاء الله la vidéo تعجبكم، وان شاء الله ديروا ال serre-tête، و à la prochaine vidéo ان شاء الله.